on a pris ça, on les voit ça avec une américaine. On va mettre une nappe ici et s'installer. On est tombé. Oh, une poule d'eau. Il est tombé. Une poule d'eau. Par contre, on peut la bloquer le papier. Une poule d'eau. Oui, ça s'appelle Je une connais poule ça, tu vois. Oh, papa, il conduit. C'est quoi? Du lait? Oui. T'as ramené du jus, yes! Du sopalin. C'est quoi ça? Ah non, non. Qu'est-ce que tu fais? Je montre. C'est beaucoup sucré. Tu m'étonnes que tous mes profs ils allaient à la feuillette. C'est les Pour meilleurs manger. flancs. Après les flancs de maman. Il a fait comme toi. Quand tu veux un peu détourner la vérité, tu vois. C'est les meilleurs flancs. Bien sûr, c'est après les flancs de ma chérie. شاي ستاربكس. طبعا مفيش حد عمل الحاجة دي خالص قبل كده. شاي ستاربكس. مين اللي جهز كل ده الصبح؟ أنا وأنتي حبيبي. ليه ما تقولش الحقيقة؟ شوف انا كنت لسه همدحك، كنت اقول كان بيهتم بالفيلو بتاع يلا، اياد، يلا، ينفخ يلا. في العجل. يلا. لا مش هقول خلاص. طب استنى. انت مبوظتها طب خلاص خالص. اقفل الفيديو ده ونعمل فيديو تاني. Petit café au lait de بيتي كافي وليدي شي ستاربكس. الصراحة احنا الصبح أنا كنت مهتم بإياد وظبطت له العجلة وغيرت له الكرسي عدته له. سرور كانت ساعتها بقى بتحضر كل الحاجات دي. المية الجو تحفة. جو تحفه ان شاء الله. الناس بتصطاد قدامنا هناك. حلو قوي. Papa, il est où la vélo? Tes lunettes, papa. Tes lunettes. Et tu te trouves beau? Ouais. Ouais. Timo. Alors là, on a un millefeuille à la vanille. On a macaron pistache framboise. Pour moi. Tartelette framboise. Et ça, c'est un opéra. Donc, c'est un croustillant avec café chocolat. Tout ce que j'aime. Je veux la feuille d'or. Tu veux la feuille d'or? ben, D'accord, tu mon l'auras. roi. Viens à côté de nous mon bébé. اهلا ومرحبا بكم في فلوج جديد. اليوم فلوج فيه بزاف صوالح، فيه خرجه بديتكم معانا باش تحوسوا. رحنا الاكسيون وغادي تشوفوا صوالح تاع اكسيون، بصح راني بغيتكم تركزوا على واحد الحاجه غادي نوريها لكم، على خاطرش راني موجدت لكم عليها فيديو خاص، وعلى بالي باللي غادي تعجبكم بزاف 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 لسائر الايام، وخصوصا في رمضان، وغادي تجربوها وتدعوا لي بالخير. بديتكم معايا المغازان بيو، شريت واحد الصوالح غادي نوريهم لكم. بديتكم معايا الباوباب، سليا بغات تشري لي بتي بواسون، الحوت هكاك صغير سمك ديروا عندها في
يعني زينه في البيت. وديتكم معايا السونتر فيل ووريت لكم المشتريات اللي راني شريتها وما وريتها لكمش. بغيت برك نهضر لكم على هذا الزاوج. ما باش لك تعرفوا اسمه، غادي نقول لكم على اسمه. زاوج يعوم في الماء. غادي تقولوا لي وي كيما البط. نو، البط ما يعومش، البط يغطس ويخرج. هذا يعوم، هذا صديق يغطس من بعد ما تشوفيهش يخرج بعيد واحد 10 متر 20 يغطس. سبحان الله، كل حوت يغطس كاع ما تشوفيش تاني يخرج في بلاصه واحده اخرى. سموه الكورموران. فوالا دونك اشاك فوا بلاصتو هذاك ما تبدلش، وكاين غير واحد جوبونس في هذا البارك. فوالا وهادو سو سون لي بول دو. انا نبغي الطبيعه، مش عارفه الا لاحظتوا في الفيديوهات تاعي نبغي الطبيعه ونبغي نتامل الطبيعه. جوبونس كاين بزاف ناس كيفي. دوماج هنا ما نطيقش نبين لكم كاع الصوت باسكو دي فوا في الكاميرا يكون شويه صديق فيها دي بارازيت ما تسمعوش مليح. مي ليسونسيال وديتكم معايا تحويز ان شاء الله تعجبكم وخليكم مع بقيه الفيديو. نوري لكم دروك المشتريات الصوالح اللي كنت شريتهم ومازال ما لبستهمش. على بالي كون ما نوريهم لكمش دروك نلبسهم وننسى باش نوري لكم ونعجز سورتو. راكم عارفين باللي راهي لا مود تاع لي صابو تاع بكري اللي كانوا يلبسوهم جدودنا ولاو دروك راهم على مود. هادو جبتهم من عند برومود. وكي سي تو تاب سور جوجل تو مي لي صابو على مود يخرج لك هذا ما بينهم. دونك وريت لكم شفتوا لا مارك ارمس اوسي ماتنون توت لي مارك بروبوز سا. هذا ديتهم 15 اورو. je sais plus combien ils étaient à la base. والله ماني عارفه 40 اورو ولا 50 اورو à la base. bon je les ai eu à 15 euros. c'est une matière cuir. c'est pas du vrai bois comme عارفين c'est imitation parce que les sabots في الوقت كانوا يعني خشب هادو c'est une imitation. وديت هاد لي بوتين دوري. la première fois في حياتي نلبس des bottines. D'habitude on a des chaussures pour les soirées tout ça, mais là pour tous les jours parce que c'est devenu très à la mode pour casser une tenue un petit peu, un petit peu triste, un petit peu formelle. Tu casses avec une petite touche comme ça dorée, c'est très à la mode. Donc هادو لقيتهم في كامايو. وكانت la dernière paire à 15 euros. Je ne savais pas. رفدتهم ورحت لاكاس. كنت حاسبتهم غادي يفوتوا لو بري تاعهم كما شفتوا 36 اورو. في لاكاس قالت لي 15 اورو. دونك ما امنتش، قالت لي سي لو ديرني جور. ابري عاودوا ولاو لو بري تاعهم. هذا كما راكم تشوفوا غاردي سيت سكولتور تحسوا سبحان الله يعني غادي يتحرك قدامك. معمول من لو سابل من الرمل تاع البحر. ترو بو ترو بيان في ما شاء الله. هنا رحنا للمغازان بيو. المغازان بيو سورتو اللي كنت باغي نوريهم لكم هاد لي شوسيت من الصوف تاع الالباغا. كم تشوفوا الالباغا هاد الانيمال اللي راه مرسوم هنايا سي دو تري بون كاليتي. يدفوا تقال ما يتحكوش تحت. ودوك نوري لكم مع واش تنجموا تلبسوهم باسكو ماشي دي شوسات تنجموا تلبسوهم مع دي شوسور نورمال ولا مع دي باسكيت. نو سي في بور لي بوت que ce soit les bottes en cuir ou en simili-cuir ou là les bottes comme ça en caoutchouc qui sont maintenant très à la mode, pas chères et voilà, c'est une tenue vite fait le matin, soit pour emmener ses enfants à l'école, se promener le dimanche et même pour sortir. Voilà, tout naturellement, faire ses courses ou peut-être pas travailler. Moi, j'irai pas au travail avec. Petite parenthèse pour les protections pour les hommes. على بالي كاين بزاف اللي ما على بالهمش بلي سا اكزيست. عارفين يعني بلي هاد لي بروتيكسيون موجودين غير للمراه ولكن موجوده للرجل كما راكم تشوفوا. حنا نبيعوهم في الصيدليه. كاين بزاف رجال عندهم سوا دي بروبليم ابري ان اوبيراسيون ولا عندهم دي بروبليم دو فييسمون يعني من الكبر يكون فيه دي فويت يعني فويت اورينير تسرب للبول. فيحتاجوا هاد لي بروتيكسيون. وهاد لي بروتيكسيون دروك راهم موجودين في السوبر ماركت كما راكم تشوفوا عادي. ولو بري تاعهم بليز انتريسون على لا فارماسي. راكم تشوفوا هنايا فيديو كنت مصورتها غير كنا كي وصلنا من لي فاكونس ورحت لوكلير لقيتهم دايرين الاناناس هاد على كوب. كنت ديجا وريته لكم في فيديو من قبل. تدي الاناناس ب 2 اورو 2 اورو تحطيها في لا ماشين ولا ماشين تقطعها لك غراتويتمون.
هنا كانوا دايرين بروموسيون جو بونس 50%. ما كنتش يعني ما كانش على بالي حتى من قطعتها ورحت نجيب الكوفركل قلت سي بيان. كنت باغي ندي غير وحده كي شفت لو بري كيما هكاك باسكو نورمالمون دروك يعني علاو السعر يعني غلاو السعر من 2 يورو راهي 2 يورو 40. هنا كنا دايرينها 1 يورو 28. دونك ديت 3 بواط كيما راكم تشوفوا. جي بري اوسي عصير الرمان. راكم عارفين عصير الرمان ضد الاكسده مليح للبشره. ديت غامن. الناس اللي مش عارفين شو هو الغامن هو بلا ازياتيك يعني طبق اسيوي كيما احنا من نديرو الشوربه ونديرو شوربه يعني المعجنات مع الخضره مع اللحم. هما كذلك يديروا هذا الشيء بصح انا ديتها من غير اللحم. قلت نجربها في الميكروويف في الميكرووند نشوف الى بنينه. طون زون طون يعني واحد يكون جاي من الخدمه ولا يكون عيان ولا ما يكونش عنده الوقت يدير لي كورس. دوك نجربها معاكم ونقول لكم الى بنينه ولا لا. شريت هاد لي سوب ديزيدراتي هادو اللي يجوك هكاك بودره تزيدوا عليهم غير الماء غالي وتولي عندك نسوب بيو. قلت عالمه حاجه بنينه. كاين اللي فيهم لي زورتي كيما الحريق. حنا نقولوا الحريق راكم عارفين سي تري بيان في فايده لا سونتي تاعنا. شحال من حاجه تاي تو سا. وكاين فيهم اون سورت ولا دو كان عليهم 20% ولا 30% والله ماني عاقله. دوك تشوفوهم ليسونسيال ما تشروهمش ما تشروهمش. شفتوا باغ اكزومبل كي نقول لكم كي نشرح لكم شفتوا باغ اكزومبل ان انفون غريان صغير كنت تخليه يمص حبه تعليم كي تاكلهم ديروا هكاك لا غريماس تحسي روحك راكي حد دار لك زوج مغارف تاع تراب في فمك مالغري مخلطه بالماء. سا با دغو لا كونسيستونس ما تعطيكش هكاك اونفي باش تاكليها. نو فرانشمون انا ما عجبونيش. ابخي نتوما راكم باغي تجربوا مي انا جربت شريت كيما راكم تشوفوا كنت فرحانه. شريت شحال من سورت ندمت عليهم. دونك جو سي با لا غادي نستعملهم ولا نقيسهم ولا ماني عارفه. المهم واحده منهم يجوا هما دو باغ دو كيما راكم تشوفوا زوج بزوج. ذقت منهم كاع هادو واحده ما عجبونيش. دونك نتوما راكم باغي تجربوا قولوا لي بالك نتوما يعني نتوما عجبوكم ولا استعملتوهم لاستعمال تاني نفيدوا بعض. ديت لو توفو سوايو كما راكم تشوفوا. راكم عارفين ندير بيه كريم ديسير وشوكولا. واش ديت تاني؟ ديت لي بانان صحه. لي بانان هذوك حاجه عاديه. وهاد لي شوسيت تاع الباغا كنتو شايفين لو بري 11 يورو للزوج يعني ترجع ب 5 يورو لا بير. يريحوا بزاف. دونك ننصحكم راهم موجودين في المغازان بيو. فوالا ديت كذلك دي تيزان هذه لاصوج. وديت لوليفيي يعني تاع ورق الزيتون ورق شجرة الزيتون. راكم عارفين داخلين على المشتى والواحد يبغي يحمي روحه من يعني من الفيروسات اللي بتكون يعني في هذا الوقت تاع المشتى. وديت تاني دي زويل اسونسيال زيوت الطياره ولكن ديتها من امازون ونوريها لكم المره الجايه واش ديت باش تحموا نفسكم وتحموا اطفالكم وديروها في الجو يعني وقايه للامراض تاع الشتاء. المهم هادو دروك دو تيزان ديتهم هادو ملاح للمشتى وغادي يعني مره على مره نديرهم انفيزيون ديروهم في كاس ولا في براد وتحطي عليهم الماء وتخليهم يبردوا. ديت لو سال دو نيغاري. لو سال دو نيغاري هذا ماشي غالي تلقاوه ب 2.50 يعلي المناعه عندكم. وتاني مليح للالتهاب المثانه اللي هي لا سيستيت اللي هي نقولوا احنا فولغارمون لانفيكسيون اورينير ولكن يعني الالتهابات باس يعني من المثانه وتنزل كنت تطلع الفوق لي غان اللي هي بيلونيفريت لقى لها دي زونتيبيوتيك. ولكن كل ما هو من المثانه وتنزل الالتهابات هذيك والانفيكسيون اورينير تنجموا تستعملوا لها لو سال دو نيغاري. يعني هو وقايه ليها. ولي بغوا ما يستهلكوش كيما هكاك توفو هذاك اللي يكون فيرم مصنوع يعني فيه السال دو نيغاري. وديت كيما شفتوا لا فارين تاع لا بيتراف. البيتراف دايرينها فرينه باغاش نصنع بها حلويات وان شاء الله نوري لكم هذا الشيء في فيديو قادم. ولا بريوش هذه بتيت بريوش. ديت لو سال ديمالايا لقيتو هكا كبير كيس وقيله هذا 2 يورو ولا ماشي معدي 3 يورو. نو سا ديباس با نسيت شحال السعر بصح سا ديباس با 3 يورو. كيما راكم تشوفوا دي غرو كايو يعني حجر كبار.
راكم عارفين، مش عارفه لا راكم عارفين، هو ديجا مفيد للصحه. راكم عارفين لازم يعني اللي يطيق يلقاه في السوق وياكل منه، مفيد للصحه. وكذلك راكم عارفين كاين واحد كيما اللامبا هكاك، كيما لي زاباجور هادوك معمولين من ملح الهيمالايا، يقول لك باللي ينقوا الاتموسفير والناس اللي يبغوا يديروا ميديتاسيون، على خاطرش هذا الملح غني بليزيون نيجاتيف، وحنا في الجو عندنا ليزيون بوزيتيف. فهذا قال لك يعني يلغي النيجاتيف، يلصق مع البوزيتيف بيان سور بالجاذبيه ما بينهم، وينقوا الجو ويخلوا ما فيش شحنات، يخلوا فيه يعني الجو يعني تاع ميديتاسيون. مش عارفه كي غادي نشرح لكم اكثر من هكاك، مش بونس فهمتوني. وكذلك يعني شباب في الزينه، فانا درتو في ان بوكال كيما راكم تشوفوا اون فيغ، وحطيتهم في الصالون. او ميم طون قلت فوالا لي زيون يفون فير لور ترافاي، غادي يخدموا، و ان ميم طون سي تري جولي. فوالا سي يعني هكاك استيتيكمون شابين في الصالون. فوالا. دونك الذوق تاعهم سافا، سي با كاتاستروفيك، ينجمو يديبانو الواحد. مي انا كم عارفيني ما نبغيش الماكله تاع برا، تبالي دايما ناقصه فيها حاجه، نبغي الماكله تاع الدار. مي سا ديبان، سا ديبان. لا واحد جيعان وباغي ما ياكل شي حاجه ماشي مليحه، ولا ما ياكلش لي غاتو لي باتيسري، سا ديبان، سي تري بيان.
وصلنا للحاجه اللي كنت باغيتكم تعقلوا عليها مليح. انا باغيتكم تعقلوا على لو بري. فوالا هذه من اكسيون كما راكم تشوفوا 4.99 €، 4.99 €، 5 €. في لي زوتر ماغازان اقل حاجه 20 من 20 € طلعوا. بغيتكم تفكروها مليح باسكو الخطره الجايه غندير لكم فيديو خاص بهذا الشيء، غادي يعجبكم بزاف. Ça, c'est les dupes de je sais plus laquelle palette qui est sortie il y a pas longtemps. Huda Beauty. C'est ça. Oui, mais laquelle, le nom exact, je sais plus. Donc, pas mal. Hein. Il y a les noms et tout est précis et tout. Alors là, j'étais pressée, mais vraiment, j'avais très envie d'acheter ça. Oui, Pas mal. c'est de la ricorée Oui. au lait d'amande. Donc je me suis dit super, ok, ça coûte ça. Mais tant pis, c'est pas grave si c'est bon. Je voulais voir les ingrédients. Alors, le premier ingrédient c'est sirop de glucose. Tout de suite. Le deuxième c'est quoi? Du sucre. Le troisième c'est quoi? C'est l'huile. Après, préparation lait d'amande et ainsi de suite. Donc du coup, je vois pas la chicorée en premier, je vois pas le café en premier, je vois pas le lait d'amande en premier. C'est tout de suite les amis. Par contre, je vais prendre la chicorée en grains bio torréfiés. Voilà, et ça coûte pas cher, 1,50 €.
ان شاء الله الفيديو يكون عجبكم وقضيتوا معنا اوقات ممتعه. نقول لكم ان شاء الله بربي الفيديو الجاي غادي يكون مفيد ويعجبكم بزاف. بغيت نزيد نقول لكم على معلومه. من كنت نهضر لكم على لي بوتين هذوك دوغي اللي من كامايو، على بالي باللي بزاف منكم ماشي عارفين باللي كامايو الا شريتي من عندهم ان جين و باغ اكزومبل 3 موا ابري ولا 6 موا ابري سمنتي ولا نقصتي بو امبورط، ترجعيه لهم يعطوك في بلاصتو واحد جديد على لا طاي تاعك فوالا غراتويتمون. على بالي بزاف منكم ما على بالهمش بهاد المعلومه، تبدلي الجين تاعك غراتويتمون، تدي واحد جديد يا كبير يا صغير على حسب الا سمنتي ولا نقصتي. ان شاء الله دوك هذا الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش تساندوني بلايك، تنشروا الفيديو اذا عجبكم ولا لقيتوه مفيد، تشتركوا بالقناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الفيديو غير يخرج يوصلكم. وما تنسوش تتابعوني كذلك على انستغرام، ننزل حاجات تكون مفيده وتابعوني يوميا. ونخليكم مع موسيقى هاديه. واحد الانسان لقيته وانا يعني كنت برومني اتوغ، ما صورتش وجهه على خاطرش يعني احتراما ليه، الانسان مسكين هو يقعد في الشارع ويلعب بالموسيقى باش يربح حياته، فما صورتش وجهه. فوالا نبوسكم بزاف.